وباش لان التحدي اللي ينتظرنا في تيرت هو القضاء على التجارة الفوضويه، وتقلق dans deux trois points. التجارة الفوضويه، كاين مواطن في القلب المدينه، المدينة القديمه، بعث لي un album وقال لي: سيدي الوالي، l'ancienne ville de Tiaret est clochardisée. ولا قال له ال terme هذا، قال ماذا بينا سيدي الوالي ساهموا. هذا مواطن بعث لي des photos كيفاش كان تيارت بكري وكيفاش راهي دوك. هذو ماذا بينا، ولكن دوك ما نروحوش، نروحوا احنا، قال احنا ماذا بينا عمل تحسيسي وجواري معاهم. ان شاء الله بربي. هذا l'occupation تاع les trottoirs وهذه اللي كذا. من فضلك، انا السلام عليكم. انا نسمع للتجار. انا تاجر. انا من خلال اتحاد التجار، هاول الاتحاد تاع التجار ها هو اللي يمثلكم يعني في الحقيقة في الامور هذه. انا تاجر مستفيد، كنت في الفولان وقت فات، مستفيد هنا من حانوت هنا. نعطيك غير اسمه، est-ce que خضار عنده deux étages؟ هذه كاع ما لعبتش، هذه deux étages. كيف يجيني واحد ندير الخضرة الفوق واللحم التحت والفوق؟ هذه مفروغ منها. هذا السوق يحلوه كل عام في رمضان ومن بعد يبلع ومن بعد. علاه التجار ينفروا منه؟ مشكل امني، نوفر الاجراءات الامنيه، ندير هنا مع la sûreté، نديرو un poste de sécurité permanent ليل ونهار، نديروه نديرو. لا لا، انا اللي عليا كسلطه عموميه، اسمح لي، يقولوا نستفيد من نوفروا الامن. شوف العائلات، المعيار في المراكز التجاريه، لما المراة هي اللي تقضي، لما تشوف المعيار في les centres commerciaux، المراة اللي تروح دير l'achalandage هي اللي تجي تشري، عرفها وامن. شوف سيدي الرئيس، التجار هذول راهم يعطوهم من الحوانيت. اش يقول؟ يحوس على حانوت ومعاه 100 واحد مشتري، هذو abonnés معاه، يشوف ما خدمش يومين ولا ثلاثة يروح. non، ما الاقتراح تاعك من موسى باش تبقى. اللي راهم برا يدخل هنا بالتعهد تاعو، نسيبوك برا. كاين une autre proposition. Oui, لا، هذا اقتراح تاعك وجيه صح، لان هذا فوضوي، يعني اللي عاد فوضى يقضيو عليه، واللي داخل بالقانون وبالنظام وعنده contrat قال. سيد الوالي، كاين proposition. شوف، عندنا l'espace، راه l'espace libre بزاف منا، قادر البلدية parce que دخلها الدراهم هذا، يزيدوا des 40 locaux من الجهات الاخرين، وين يولي un centre commercial très important، وين ينجم الاغلبية تاع البلدية نبنيو les écoles، دوك بلديه نخدموا les aménagements. سيدي الوالي، احنا au lieu باش نبنوا، احنا عندنا هذو ما كريناهمش، شنو نزيدوا نبنوا؟ احنا اشكال عندنا 24 locaux ما يستخدم. شوف، انا الان مسيو شبيره، on marque, on donne l'accord de gré à gré للتجار اللي عنده المواصفات ويدير. الان الخضرة تندار rez-de-chaussée، ما تدارش على l'étage. هنا يا اخي ديدي الخضر والفواكه ولا مش l'habillement؟ ما كاش l'habillement هنا. الخضر والفواكه، المؤسسات العمومية يقعدوا permanent obligatoire، نديروا جهاز امني دائم، le contrôle des prix، والتجار اذا كان في هذا القطب. انا ماذا بينا الان مش نوسع لهنا، ماذا بينا نفتحوا في كل حي مركز تجاري، هذا هو الراحة. ان شاء الله. احنا رانا عارفين حاجة سيد الوالي، سمعت كلامك كبير، رانا عارفين المجهود اللي كدير فيه. في والتجار اللي برا في على ما نعطيهمش فضاء ويجيو لهنا؟ نجم سيدي الوالي. إيه بسم الله، نعطيوهم. يكون تنسيق قوي ويكون اجتماع يكون. بصح علاه يبلع؟ ما يبلعش. ما يبلع سيد الوالي، ما يبلعش، ما صابش نظام صحيح باش يقعد، parce que يقول كيما voilà، لازم التوعيه، لازم المرافقه، هذه وراه.